اليوم. طلع شوية، طلع شوية. نتيجة ايجابية اليوم ياسين، واش تعليقك؟ الحمد لله، c'est vrai، je pense qu'on mérite une victoire، mais الحمد لله نقطة مليحة في تيزي وزو، وان شاء الله ن confirmer ان شاء الله. الحكم الغى هدف، واش تعليقكم عليه؟ ما نجمش، لازم نشوفوا في الشاشة ولا نشوفوا but ولا مش. كيفاش لقيت اليوم المنافس تاعك وفريقك السابق؟ Bien sûr، JSK.